لك وقفي، لوين رايحة؟ وقفي، لك لوين رايحة؟ لك اتركني. ما رح اتركك. عم قلك اتركني هلا. وقفي لحظة بس، بدي اقول لك شيء كثير مهم. ما بدي اسمع ولا كلمة من يلي رح تقوله. لك لك وقفي. رح اعيط إذا ما تركت. ما فيكي تعيطي. الحقوني. لك فهمنا خلص، بس لا تعيطي يا بنت، خلص. ليكي رح اتركك بس لا تعيطي، اتفقنا؟ رح اقول لك شيء مهم وبعد اعملي اللي بدك اياه، وما بتخيل انه رح تقدري تعيطي ابدا. رح شيل ايدي عن تمك، اتفقنا مو هيك؟ تمام؟ جيهان، أكبر قصص الحب بتبلش بالكره. شفتي كيف انربط لسانك فورا؟ أنا قلت لك. جيهان، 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 شو عم تعملي؟ انت واحد جيهان روقي. متخلف. جيهان يا وقفي، غبي شو عم انت. تعملي؟ روقي، اهدي. بالمسحة اهدي الجاي شوي. رح كسر لك يا لهذا الراس اليابس تبعك. شو عم تقولي؟ لا تقول ما خبرتك، لك انت انت ابو راس يابس ولا؟ لك روح من وشي.